مدام رفيقه راهي معنا. تحت تصفيقاتكم الضيفه الثالثة تاعنا مدام رفيقه. خير، انت في بالك شكون يقدر يكون عرضك؟ والله ما على بالي، خممت وما عرفتش شكون. من العائلة، من الاصدقاء، من الجيران؟ بالك يكون واحد من العائلة، باقينا من الاحباب. ما نخلوكش تخمي بزاف، استضيفوا اللي عرضوك لنا. ما كاينش مشكل، مرحبا بهم. دخول حنان وياسين. عرفتيهم مدام؟ نعرفها مدام، كانت جارتي في سعيد حمدين. جاك صحيح بعدين جارتي في سعيد حمدين. وجهي صحيح ونقابلك ولا حاجة، جاتك حاجة بزاف. عمالة تقابلي قدام كامل الناس. جبتيني هنايا. بعد تفهمي. تحوسي غير على تبهداي، سمحي لي. واش هضرتي معاه؟ مع من؟ سمحي لي الاخت، سمحي لي. كيفاش مع من؟ مع براهيم، مع راجلي. سمحي لي الاخت، سمحي لي الاخت. لا لا خويا ما تقوليش سمحي لي، خسرت لي حياتي، راجلي راح. اخت حنان كيما انت واختك ياسين الضيوف تاعنا، مدام رفيقه الضيفه تاعنا. واش هضرتي بصح؟ اللي قتلوا بيني بين روحي. كيفاش بينك وبين روحك؟ وربي سبحانه normal. لا لا، فوق ربي ما كاش. اما لا هضري. سمحي لنا مدام. ما عندك حتى هضره تهضري معايا. تهضري ولا تصحي الغلطة ديالك. صح غلطه. oui تقولي باللي voilà ما كاش منها. واش راكي دايرة؟ معليش. انا نعرف عليك حاجة قلتها له normal. واش تعرفي عليا حاجة مدام؟ واش تعرفي عليا؟ يا خالتي رفيق. تفضل خويا. هذه خالتك. معليش انا ياسين هذه خالتك. انا هضر بلاتي احسن. انا تعرفها؟ نعرفها. وقتاش تعرفها؟ هذه جارتنا. شكون راجلك؟ راجلي. راجلك معاه وانايا تخسري لي حياتي. c'est normal نجيب راجلي. انت راجلها؟ اسمع لي. زين هادو جيراني في سعيد حمدين. ما حكيتليش. في مرة انا مرة. تفضل معنا jingle ونعاود، تفضل معنا jingle ونعاود. جيبوا له كرسي، جيبوا له كرسي. وكان زعما دوكا ما déclarer، حنا جبناها باش déclarer قدام 40 مليون جزائري. كان ما déclarer راجلي. راحت خلاص مال حاجة بيني بينه. نعم يقولوا ما تهددنيش. هضري معايا انت، هضري معايا. ما تهددنيش، نعرفهم جيراني في سعيد حمدين. انا دوشتهم ما شفتهمش. واش هذا الخلاطه هذا الهضرة؟ هنا يقولوا باللي انا على بالي درت الخير، عيطوا لي درتي الخير. وانا نعرف مولاك الخير. فهم la situation، فهم la situation. انا درت الخير على ندير الشر. اسمع لي، السيد الزوج تاعها. اسمع على بالك بلي هذا شر. خلينا نفهم السيد، الزوج تاعها سقساها على مرته، قالت له حاجة اللي عليها اللي هو خلى مرته هي تعرف واش قالت له. هذه ماشي في البلاطو تعرضها وتجي هنا تما تهين فيا ولا كيفاه؟ واش معناتها؟ راك تهين فيا؟ انت جاتك normal جات مرتين. انت والله تاع تبهدايل. وشنو normal؟ مرتي انا نعرفها، مرتي 19 سنة معاها زواج. نعرفها. الله يبارك. تعرف وشنو الله يبارك؟ نعرفها. ما تعرفش وتعرضها هنايا في البلاطو تهضر معاها. parce que راجلي نهضر معاك. راه ما زادش بال. برا نهضروا ماشي هنا في البلاطو. نهضر معاك. اسمح لي اخي ياسين، اسمح لي. انا justement على الناس اسمحي لنا الاخت، اسمحي لنا الاخت. نعاودوا نولوا بلاطو باش نريكليو المشكل هذا. وشوية نكمل الحصة. ما كان والو. ببليك. سامحنا الاخ. سبحان الله. عودة من جديد في ملاقاة خير. كما شفتوا كان الأخ ياسين والأخت حنان صاروا مشكل. جات مدام رفيقة التحق بنا الزوج تاعها اللي يستفسر أمر هدايا. قولوا مرحبا بك الأخ، اسم تاعك الأخ؟ زين غزالي. زين. خويا زين، أنت راك حضرت معنا ال moment هنا، كنت قاعد في public، شفت l'histoire هذيا، حبيت نعرف رايك. اسمح لي خويا، اسمح لي رايك في la situation هذه. معليش مدام سمح لي. تما انت غادي تدوبليني، غادي تعاود ترجعنا لوطا شوية، غادي تدوبليني. تعرفيني فهمتني؟ معليش خويا ما يعرفنيش، انت تعرفيني. غادي نهضروا ما تهضرهاش في البلاطو. نهضر في ال plateau parce que على بالها واش دارت مرتك. واش دارت؟ مستعرفه بلي واش دارت المراة تاعي نعرفها خير منك انا. وين انت وين تعرفها؟ حبيتها لي تلقوا نعرفها. حبيت نسقسيك. نهضر معاك، ما تهضرش معايا، راجل للراجل. نهضر معاك. مرا مرا. madame madame madame. راجل راجل، مرا مرا، وكما كنتش كبيرة عليا. سامحوني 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 سامحوني. أنا نهضر معاك. ما تهضرش مع مرأة. راك مليح مرات. نهضر معاك كيما نحب. لا، قادر قادر. غادي دوبليني انت. واش والله غادي دوبليني. قادر. لا لا لا. واش لا. هذه؟ حدوبليني حدوبليني نحيتك حدوبليني والله غير خلاص خلاص خلاص. يا زين الله يسلمك. نوضي شوفي يا راجلك. الله يسلمك. اصبر بصح هذه ماشي هضره يهضرها لي، حيدوبليني انا، حدوبليني. تصغرشني. والله غير حدوبليني. ما تصغرشني قلت لك. انا قلتها لك هذه ماشي هضره. قلت لك ما تصغرش. راك حاب؟ خويا خويا ما تصغرش روحك. خلاص خلاص. الله يستر الله يستر. c'est bon ربي ما تصغرش يهنيك. روحك. ايه معليش معليش ماشي مشكل. الله يستر. هذه اول مرة هذه تجيبيني البلاطو، ها هو صرا لي. شتي ندير رايك، شتي واش صرا لي. قلنا لكم صرنا ما فيش خلاص كرسي. وما تسمحي لي. خلينا نروح. لا تاع مشاكل لا. اسمع، هذه تاع ستيدار، هذه راك مفيرمي. معليش معليش ماشي مشكل. راك مفيرمي، هذه نشكي بك هذه. معليش ماشي معليش انا نسحق ياسين، نسحق انا المراة المراة. مشكل بك. مش خويا. الله يسترك الله يسترك. انا قلتها لك اصبر دقيقة اصبر. الله يسترك يا بالك. الله يسترك الله يسترك. اصبر الناس. الله يسترك يا الله يسترك. ما عندك ما تقدري. الله يسترك. هذه وليه هذه وليه. بدلتني. يعني كيف خرجوا؟ الله يسترك اخرج اخرج. اخرج. يلا نهضر معاك خرجوا يا اخي انت راجل والله نهضر. خرجوا برا. يلا خرجوا برا يا بلال. الله يسترك. كيفاش ندير؟ الله يسترك. اي خلاص. انا خفت يا اخي. ماشي عقليات والله ما عقليات. نكملوا لي. حلات لك واقع بك. لا لا ما حلاتليش ما حلاتليش. اي خلاص خلينا نهضر معاك. يا زين الله يسترك الله يسترك. نديروا fauteuil. يا اخي déjà عيدني والله غير عيدني. ايه معليش خلينا نهضر. اريح من عاود بلاصتك ريح. سمحوا لي. ريح مسيو، تسمح لنا نعاود. هيا منا منا. سميقه. اروح سميق عليه. هيا. سلام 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 منا منا. ما فهمت والو والله غير ما فهمت والو. surprise كدا. surprise المرة تاع يدير داك الشيء ما فهمتش. الزواج عندي 3 دراري غادي خلاص c'est bon غادي. كانت réaction مليحة من عند خونا زوج. الله يسلمك الله يعزك. السيدة ما نزيدش نمشي معاك. رفيقه. والله ما نزيدش نمشي معاك. علاش تلقينا في الطفلة؟ بنت حومتها صاحبة حومتها بصح تمشي انا اللي حومتها ما بالك. ما كاينش منها. صح الله يبارك ربي يهنيك. مسيو كانت la dame تاعك وسهام و l'équipe. يعطيكم الصحة بارك الله فيكم. caméra cachée. الله يبارك. شوف الهيكا قول لهم صحة فطوركم. صحة فطوركم وصحة رمضانكم وردوا بالكم. وردوا بالكم. تسبيقه حارة. صحيح.